السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات معايا في فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا ملاح وتكونوا في صحة جيدة وفي افضل الاحوال يا ربي امين. المشتركات القدام اللي سقساو عليا وحوسوا عليا نقول لكم توحشتكم بالبزاف ويعطيكم الصحة وربي يحفظكم. مشتركات جدد معايا في القناة، لأول مرة تشوف قناتي تشترك وما تنساش تفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد، وتاني like ثم like يا البنات. المهم نصبحكم ونمسيكم بهذا الورد بهذا الياسمين بهذا القطيفه. الله الله يا الوردات تاوعي. المهم هنايا كما قلت لكم هاني بديت لكم روتين تاع اليوم داري جديدة، وهيا تدخلوا معايا مرحبا بكم البنات. المهم درت لكم جولة كبيرة كبيرة، ما صورت لكمش واش كاين واش ما كاش. المهم البنات اللي كانوا مشتركين معايا من قبل راهم على بالهم بلي كنت كاريه وكنت في دار الكرا، ماشي داري، دار الناس، دار الناس قعد دار الناس، الله غالب هذه هي. المهم انايا الحمد لله نقول لكم بشركم تهنيت من الكرا الحمد لله يا ربي، وليت في داري même ماشي دار كبيرة صغيرة بنيتها قيسي وقيس بناتي وراجلي، هذا ما كان بنيناها والحمد لله. العقوبة ان شاء الله لا ديال ولا ربي ان شاء الله يفتح علينا كامل كيما رانا البنات. المهم كما راكم تشوفوا اني بديت نهاري بالشغل كما العادة، وكنت تعرفوا بلي انا خدامه، ن profiter نهارات اللي ما نخدمش فيهم الجمعة والسبت، كي يكون مريحه في الدار، نبعث البنات يلعبوا في هذاك المراح اللي صورته لكم دوكا، خليهم تم نفرش لهم les jouets تاعهم باش ما يهبلونيش، وانا راني مع ال ménage نرغون كاع الحالة. كما كنتو تشوفوا هنا كوزينه هذه بنيتها جديدة باش ال faïence ما يتعمرش فيه السبك، باش راكم تعرفوا الطين التراب الاخر. كل سمانه نجوز هكذا تجيني شغل خفيف تمتم تبان الحالة خير من اللي تنطم ومن بعد نحصل كما يقولوا بها. المهم كما راكم تشوفوا غسلت الطاقة تاعي نشفها، نغسل ال potager كما العادة، نسيق الارض، ننفض الغبرة، نحل تواقي، تدخل الشمس تتهوى الحالة، بعد نروح نطيب الفطور تاعي. تاني البنات حبيت نقول لكم اللي سقساو عليا وراكي هذه غيبه، وكاين وحده قالت لي خفت عليك تقلقت عليك وراكي ما كنتش تباني، ولا نقول لكم يعطيكم الصحة. يعني كل ما ندخل نقرا les commentaires نتشجع هكذا، كي نقرا ونتشجع باش نعاود نولي ندير روتيني تو، بصح ومن بعدها مع الخدمة تاع برا ومع التربية والله العظيم ما لقيتش كاع كيفاش الوقت باش نعاود نولي باش نعاود نحط، بعد شغل ما فهمتش يديا تربطو تقول عين ولا تقول ما فهمتش انا كيفاش حتى. المهم ان شاء الله هاد الخطرة باذن الله راني ناوية ندير لكم كما نقولوا كاع هكذا فيديوهات متنوعة على الطياب على الروتينات، تحكوا لي نحكوا لكم واش راكم حابين في les commentaires، قولوا لي ندير ما كاش كاع مشكل. المهم اكو كي خواتاتي وانا راني كي خوتكم هكذا. المهم هنا كما راكم تشوفوا راني حنطيب العشاء تاعي، حنوجدها من دوك، قبل ما كما نقولوا ما يهبلوني البنات وكاع نوجدها، وفي العشاء نزيد ندير غير شوية بطاطا وشوية شلاضه. هنا كما راكم تشوفوا حندير الكروفات. المهم هنا راني بديت نقي فيها، وتنقيه تاعها شحال صامطه يا البنات، ما جيت كملتها غير بالسيف. شوفوا نحكم الحبة نقشرها، كتشوفوا هاد الليان كامل البنات. هنا كاين كيلو تاع كروفات، ومن بعد كي نكملو يولي القيمة. ما فهمتش انا كيفاش تتبخر المهم هايليك تولي لك غير شوية، على بها اللي عندهم عائلة كبيرة لازم يديروا 2 حتى 3 كيلو. المهم نشللها مليح البنات، نغسلها وندير لها يا الخل يا القارص هكذا باش تتعقم en cas كاش ميكروب ولا راكو تعرفوا، ونخليها شوية في هذاك الماء والخل، نخليها شوية ونروح نوجد الدرسه تاعي. انا الكروفات البنات ما نحبهاش sautée ولا هكذايا ناشفة، نحبها نموت عليها بالدرسه، الله الله بالحرور والثوم والتغماس، نموت عليها هكذاك البنات. هاي ديك الطنيجره تاعي نحط ندير فيها شوية زيت ونروح نحط هذيك الكروفات، نخليها ندير لها شوية ملح ونخليها تتقلى كيما نقولوا يدخل لها ريحه الطياب، تشم ريحه الطياب هكذايا. Déjà ال crevettes نتما طيب ما تطولش وما خلطهاش بزاف بالمغرفه، راكم تعرفوا déjà هي fragile تولي تقسم لكم كاع ما تلقاوهاش، تتعجن لكم. تما كي تحركوا حركوا غير بالعقل، ولا رفدوا هذيك الطنجره من ومن ودوروها. هذا ما كان كيما راكم تشوفوا هنايا، نحركها غير بالعقل. كي تبدا تشم ريحه الطياب نجيب الدرسه تاعي اللي préparيتها لها، نحكم حبه طوماطيش كبيرة نسكرفجها. Déjà الماء تاع الطوماطيش هذاك يكفي البنات، ومن بعد ما تمرقوش parce que من بعد حيغلبكم الماء تولي تعوم وما تجيكمش المرقه عاقده. لازم الماء تاع الطوماطيش هذاك برك تكفي، الا ستوها تحتاج زيدوا لها غير فنجان تاع ماء. هذا ما كان. هاي ليك حبه طوماطيش كبيرة كيما راكم تشوفوا سكرفجتها، تقدروا ديروا حتى زوج حبات. درت مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع باطا ولا طماطم مصبره، والثوم البنات هي الصح. درت 4 سنينات تاع ثوم ملاح سكرفجتهم. درت les épices، الملح، درت فلفل الكحل، درت العكري الحار والعكري الحلو. هكذا البنات، العكري الحار والعكري الحلو باش تجينا شوية حارة، تجي بزاف بنينه. المهم هاي ليك هنا يعني نشوف بلي خصتني شوية ما راهي ناشفة، نزيد فنيجان برك تاع ما، هذا ما كان ما نكترش. رميت ورقة رند صغيرة البنات باش تطلق لي ال goût. نغلق عليها ونخليها طيب à petit feu البنات، ما تزيدوهاش parce que راهي تلصق لكم تمتم تتنحرق، وهي ال crevettes déjà تمتم طيب ما تطولش. هاي اللي كيما راكم تشوفوا معايا، هاي اللي كاش طابت. شهيتكم البنات، سمحوا لي بالبزاف، انا نحبها ما نكذبش عليكم. Voilà هاي اللي كاش طابت. بعد نزيد معاها غير شوية بطاطا وشلاضه، هذا ما كان، شوية بيض مغليت ومع شلاضه كنت عارفه، ومن بعد وخلاص هذا هو العشاء تاع اليوم. Voilà ودوكا نروح نوريكم الهدية اللي جابتها لعجوزتي، يعطيها الصحة ربي يحفظها وان شاء الله ربي يطول في عمرها. شوفوا هذه البنات خيطتها بيدها، خيطتها بيدها كيما راكم تشوفوا فيها، هذه بالدونتيل بداك les fleurs، شغل بلوزة، هي جبه بصح style تاع بلوزة. جات ما شاء الله، جاتني هايلة تهبل، الله يعطيها الصحة. هنا استعملت القماش تاع ال satin normal وداتها الخياطة دارت لها هذاك اللاستيك هذا، عطاتها لي cadeau، ربي يحفظها وربي يطول لها في عمرها. هنا كيما راكم تشوفوا دارت لها هذوك les strass مع الكتف يجوا طايحين، والله ما شاء الله ربي يحفظها ان شاء الله ويخليها لينا. المهم لا عجبكم الفيديو ما تنسوش like، اشتراك في القناة، و bye.